اوه يعجبني نظامك الروجي، والله يعجبني نظامك الروجي. بصح هذيك خشينه البيضة اللي طرحتها يا خشينه تاع الشتا هذيك. سلام ورحمة الله وبركاته. يا ها ها ماشي الافكار هذه. قال لك راهو جا اللي ما يرقد ما يخلي الناس ترقد. هذه فيزو فيزو تاع دارك عزيز. اي قداه؟ 10000. 10000. اي هاك كنت تقرا prix هذا في الجزائر. اسمع كنت تقرا prix هذا في الجزائر، ها هو فتحوا شوف هم les tailles ماركين هنا الحاج. ها هذا 6 سنين، كاين 4 سنين، كاين عامين. ها مكتوب. اي مكتوبين هنا، هاي 8. يا وتقل عمر الحاج تو واش بيك هذا؟ اوه الله يبارك. كبيرة كبيرة عليك بنيتي. هذيك جات حبه فريدة هذيك الباج هذيك، والله غير حبه فريدة. بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الله يبارك الله يبارك. عدنا والعود احمد. خاوتنا عد 60 هكذا غير نعاود نكوبي ال live، نعاود نولي نرقد انا نكملها راحت خير. لا عاد راح يكمل ال live انا في 70 و80 غير نروح نكمل رقادي خير. والله كيما نحكي لكم نكمل عليها راحات احسن احسن واحسن. يلا يلا بسم الله يا ربي بسم الله. الله يبارك خاوتنا. ال quantité راهي كاينه من اي produit رايحين نعطيو خاوتنا، ال quantité راهي كاينه هكذا، ال quantité راهي كاينه. بسم الله ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. الديكور خاوتنا هذا راهي كاينه منه quantité، سعره وسعر واحد اخر خاوتي، راهو زادوا لنا فيه راح نزيدوا فيه خاوتي. باش تكونوا على علم. الديكور خاوتنا هذا راهي كاينه منه la quantité، السومه شريناه شوية زايد راح نزيدوا فيه خاوتنا. هذا بعناه من قبل 3 ب 100000، راهو السعر تاعو راهو سعر واحد اخر. الكمية راهي كمية محدودة، راهي كاينه واحد 250 كما نقولوها حبه فقط، 250 حبه فقط خاوتي. quantité راهي كاينه بسم الله ما شاء الله. السومه راهي سومه واحدة اخرى. الكادر 3 pièces خاوتنا راهو كاين. دوك يجي حمودي يفتح لنا حبه نشوفوها مع بعضنا. نبداو منا بالديكور الروجي، نبداو بالروجي ومن بعد دوك نعاودو نكوبيو live ونزيدو live واحد اخر للقش هكذا باش تجي الحالة منظمة متشكتشكه. اللي يحب يتفرج كيما نقولوها ال live تاع الديكور والاواني خاوتنا يتفرج، واللي يحب يتفرج كيما نقولوها ال live تاع القش وحده خاوتي يتفرج على روحه خاوتنا. Les commentaires وال partage بارك الله فيكم. طاقيونا خاوتكم خاوتي، قولوا لهم تحطيم الاسعار. راهو نهار السبت ان شاء الله راه يفتح ان شاء الله. المحل خاوتي راهو مغلق خاوتي، باه الناس ما يشقاوش بارك الله فيكم، باه ما تحشموناش، parce que اللي راح نديروا live juste ونسكروا باه الناس ما تشقاش خاوتنا. راني نقولوا نعاود رايح ندير live ونسكر الحانوت هكذا بارك الله فيكم، باه الناس ما تشقاش، باه ما تحكموناش لهنا يرحم الله والديكم. الافتتاح ان شاء الله راهو نهار السبت ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تمناو. يلا بسم الله. ترموز خاوتنا les modèles خاوتي، عندنا موديل، عندنا هكذا deuxième modèle تاعها الله يبارك بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي دايرة خاوتي تاعيد ترامز الله يبارك، قهوة حليب تاعيد. هذه ثاني خاوتنا موديل اخير الله يبارك بسم الله ما شاء الله، راهي كاينه متوفرة. les couleurs فيها 3 couleurs كيما راكم تشوفوا فيها في البيضاء وفيها في ال beige بال doré وفيها في ال beige بال argenté هكذا الله يبارك خاوتنا. الله يبارك طلعنا ال 200. نبداو لكم خاوتنا بالمرآة السحريه ونجيو لها المرآتيه حلوتي. المري خاوتنا راه متوفر. السعر تاعو الحجم الصغير 100000 120 140. عندنا الكادر منا خاوتنا راهو متوفر disponible خاوتي بقوة. الكمية راهي كاينه بسم الله ما شاء الله، quantité كبيرة. الكادر 3 pièces خاوتنا راهو كاين متوفر بقوة. اروح لي من دقيقة بك الروجي مصطفى. مصطفى يا مصطفى الحاج اروح الحاج اروح وزعما جبتو يعاون فيا هاو قاعد يدير في ال politique. شوف الحاج افتح لي هذا هبطهم تحت باه يبانوا برك، افتح لي تشوف هكذا بارك الله فيك الله يبارك. خاوتنا دوك نعطيكم الاسعار. اقعدوا معنا ما عندكم وين تروحوا، كثروا لنا ال partage، طاقيوا لنا خاوتكم خاوتي. الكادر 3 pièces خاوتي هذا في الحجم الصغير ها بسم الله ما شاء الله. هكذا اللي حبوا يزين دارو جايكم العيد ان شاء الله، ربي يلحقنا واياكم، ربي يلحقنا واياكم. شوفوا خاوتي هذا الكادر 3 pièces هكذا ب 95000، 3 pièces ب 95. عندنا كيفو في الحجم الكبير خاوتي، في الحجم الكبير خلاص. هاو الحجم الكبير قد ما قاعد. les motifs خاوتنا راهو فيه خلوطه تاع les motifs. هاو الحجم الكبير قد ما قاعد هكذا 3 pièces. نفس الشيء مع هذا، يجي واحد كبير وزوج صغار 145000 الكبير والصغير 95000. تاع ال une pièce خاوتنا راهو كاين عاود توفر تاع une pièce تاع 45000. هذا تاع ال une pièce. ها حاجة افتح لنا الرابطة تشوف هذه، افتح لنا الرابطة نجبد لهم les motifs اللي فيها الله يبارك. خاوتي les motifs هنا راهي بزاف les motifs. في الكادر تاع ال une pièce السعر تاعو 45000 فقط. ال live للاسف الشديد مش قاعد يطلع لنا خاوتي، ال live للاسف الشديد مش قاعد يطلع. voilà السلام ورحمة الله وبركاته عمي فريد. صح فطور، بسم الله. هاي البضاعة. بالواحد، هاي الله يبارك. ايه تعجبني الحاسي، قلت لهم هاي البضاعه، الله يبارك. les motifs خاوتنا شبعه، الله يبارك. السعر تاعو 45000 هذا هكذا، ومازال كاين les motifs خاوتنا، مازال كاين les motifs. حنا رانا قاعدين فتحنا لكم غير كيما نقولوها باكي فريد. الالوان راه مازال فيهم les motifs لداخل خاوتي، راه بزاف les motifs، الله يبارك. السعر تاعو 45 خاوتي ال une pièce، 3 pièces كما قلنا لكم خاوتي ب 95، والكبير 145. نجيوكم لهنا للديكور خاوتي، ديكور 3 pièces هذا خاوتي راكم تعرفوه، بعنا العام اللي فات ب 165، درنا له solde ب 165. الخطرة اللي فات بعنا منه الله يبارك خيرات كبيره، بعناه ب 100000. الخطرة هذه خاوتنا الله غالب جبنا شوية زايد، خاطر شريها مولا كيما نقولها بدا، راكم على بالكم حاجة كي تتلونسا. 30 ديال 30000، 30 30 تاع ال comique هذيك اللي فيها 30000، 30 برك. كنا راح نديروا لها 35، 300، دير لها 30000. خاوتنا السعر تاعو 110000، 110000 هكذا. يجي 3 pièces، واحد كبير، واحد متوسط، واحد صغير، واحد متوسط، واحد كبير. فيه في الشكل هذا كيما نقولوا السداسي خاوتنا هذا، وفيه في المربع. الالوان خاوتنا راه فيه بزاف الالوان، راه disponible فيه الالوان بزاف، الله يبارك. ليستر خاوتنا كما تعرفوا عن تحطيم الاسعار راهو عنده بقوه. جبنا لكم deux motifs الشابين خلاص اللي راه مطلوبين في السوق، اللي راه الناس الكل يحوسوا عليهم، doré بال transparent وال blanc بال doré كيما راكم تشوفوا فيه هكذا. ال quantité خاوتي رانا شرينا لكم بسم الله ما شاء الله quantité كبيره. السعر تاعو 50000 فقط، السعر تاعو 50000 فقط. دوك نرجعوكم للترموس خاوتنا. نجيكم لهنا للكاس، شرينا لكم جبنا لكم ثاني كاس، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. هاو كي داير خاوتي، الله يبارك، روعه. هذا في الحجم كما نقولها في الحجم الكبير. السعر تاعو هكذا خاوتنا 65000، هكذا ب 65 خاوتنا، voilà هكذا ب 65000. ست بياسات، شوفوا الله يبارك، كاس تاع ضياف خاوتنا، كاس الله يبارك منظم ستف مكتف، في الحجم الكبير كما نقولها. السعر تاعو 65000 فقط، 65. الكمية خاوتنا راهي عندنا la quantité خاوتي، جبنا لكم منه كمية كبيرة بسم الله ما شاء الله. زيد ابو زيد، نجيكم لهنا الغرفيه وفنجان خاوتي، راهي عادت توفرت غرفيه وفنجان هذه خاوتي راكم تعرفوها، ستة غرفيه كيما هكذا وستة فنجان كيما هكذا ب 80000 فقط، هذه 80000. جبنا لكم كاس خاوتنا ثاني هذا، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. هذا déjà غير نهار كي قاعدين نطرحوا فيه déjà الله يبارك اللي تجي تدي ستة. دوك نعطيكم الموديل تاعو كي داير برك شباب بزاف. السعر تاعو 6 ب 50000، كاس خاوتنا في الحجم الكبير. وشني خاوتي هذا راه تاع ضياف هذا، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. شوفوا الله يبارك كاس، الله يبارك، شوفوا كي داير في الحجم الكبير، 6 ب 50000، الله يبارك، بهيون وزين الله يبارك يهبل. نجيوكم لهنا للترموز خاوتنا. ترموز عندنا موديل، هذا الموديل شوفوا الله يبارك كي دايرة خاوتي، هذه 430 الف زوج هكذا مع بعضهم، قهوة حليب 430 الف، 430. عندنا الموديل تاع الروبه هذه 420. عندنا هذه خاوتنا 550 الف فقط، 550 الف هذا مكان. ها هذا موديل جديد خاوتي، 550 الف زوج تاع ضياف، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. روعه. هذو خاوتنا 35 من هي ب 25. الفانوس مازال قعدونا حبات. دوك خاوتي ال live نديرو غير live هكذا برك. دوك نعاودو لكم عاودي شوف السوطاس 26000. دوك نعاودو نرجعوكم خاوتي للقش. او عمو خير الدين، السلام عليكم، واش راك عمي خير الدين؟ لاباس؟ صحة فطوركم، صحة رمضانكم، شنو احوالكم؟ لاباس بخير الله يبارك. دوك نجيكم للذهب، الذهب للذهب، الله يبارك بسم الله ما شاء الله. ال quantité راهي كاينه quantité خاوتنا. هذا الناس اللي ما داوش في شعبان راهو عاود توفر خاوتي، الكمية راهي كاينه. شوفوا الله يبارك ال motif خاوتنا راهو كامل motif فريد زي بعضها. ال motif لهنا كي الكبير كي الصغير، مش كيما تاع الخطرة اللي فات جا décalé، راكم على بالكم. هاو déjà من تاع الخطرة اللي فات، هاو تاع الخطرة اللي فات كيف جا décalé خاوتي، هاو كيف جا حبه ما تشبه اختها كيما هكذا، حبه ما تشبه اختها. مو هذا motif وهذه motif وهذه motif. المهم خاوتنا هنا دوكا رانا جبناكم كيما نقولها كامل motif فريد. السعر تاعو كي العادة خاوتي، هذا ثلاث قطع ب 110000، ثلاث قطع ب 110000 هكذا، حبه هكذا وحبه هكذا في ال moyen وحبه في الكبيرة خلاص. ونزيدكم حاجة خاوتنا، هذه كيما نقولها راهو تاع الخطرة اللي فات، كنت نفهمكم. هذا راهو رقيق، هذا وخشين عليه على تاع الخطرة اللي فات، كنت نفهمكم. هنا راهو خشين و en plus راهو كبير عليه في الحجم، شوفوا الله يبارك قد ما زايد عليه او زايد عليه، تسمى يعني راهو زايد على تاع الخطرة اللي فات. هكذا باه نتفاهموا خاوتنا، حنا السومه راح نبيعوكم كيما تاع الخطرة اللي فات كيما ذكر. في المستطيل 3 ب 110000، منا خاوتنا 3 ب 115. هذا اللي يجي مشرشف هكذا، ثلاث قطع ب 115 فقط. الكمية راه كاينه متوفرة خاوتي. منا يعني تقدروا تقولوا ما كانش جديد في ال ménage. صح فطور خويا اياد، لاباس؟ تولى من هي اياد، ربي يحفظك خويا. خاوتنا ال presse تاع سيناركو خاوتنا في النظيف خلاص، الله يبارك في الثقيل، بسم الله ما شاء الله. شوفوا كي داير 6 وال 3 135 3 165 6. حمودي les prix 165 135. اش فالي على السومه ولا دير لي les prix دوكا بما تروحلكش، دير لنا السومه. ال quantité راهي كاينه خاوتنا. البريق خاوتنا هذا تاع الزجاج اللي طيب فوق النار راه متوفر، جبنا لكم ثلاث احجام، السعر تاعو الصغير ب 100، كاين المتوسط ب 110، الكبير خلاص ب 120 الف هكذا. ال quantité ثاني راهي كاينه، بسم الله ما شاء الله. Les commentaires خاوتنا راهو ما كانش. السوطاس تاع 26 راهي disponible تاع بنات وليدي، بنات تاع بنات. 6 ب 20000 خاوتنا، ست قطع ب 20000 هكذا كيما راكم تشوفوا، الله يبارك، 6 ب 20000. دوكا نجيوكم لهنا القش خاوتنا، دوك نعاودو نرجعوكم لهنا نعطيكم الاسعار تاع الملابس تاع الاطفال. l'aquarium خاوتنا راهي متوفرة بقوه، aquarium décor خاوتي، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الالوان راهي كما نقولها فيها كامل الالوان، الله يبارك، كما راكم تشوفوا فيها. السعر تاعها كي العادة والعوايد 60000 خاوتي فقط. هذه راهي من l'atelier direct لهنا 60000 فقط 60. وال vase خاوتنا اللي تحت هذا تاع الورد 65000 هكذا. normalement منا رانا خلصنا كلش، نعطيناكم كلش، كاين كلش. نعطي شوف منا واش بقى واش بقى واش بقى واش بقى. صلاة على النبي الحبيب. ال ménage خاوتنا هذا واش كاين، تربح. توصيل راه ما عندناش للاسف الشديد خاوتي، اللي راهم يسقسيو على التوصيل راه ما عندناش التوصيل هكذا. بارك الله فيكم، التوصيل راه ما عندناش. دوك شوية خاوتنا، دوك شوية نزيد نعاود ندير لكم live خاوتي على القش واش كاين خاوتنا. القش خاوتنا راه كما قلنا لكم خطر اللي فات، بربي ان شاء الله الناس اكو تلبس وادعيوا لنا برك، هذا ما كان، ادعيوا لنا دعوه زينة وصلاة على النبي الحبيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راحت الانترنت بلي ما حبش يتكوبا ال live. يقولوا قاري كيما راك بارك.